السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جريد 4، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنبدأ حل exercise on lesson 5 concept 2.4 page 75 في المعاصر. هنبدأ أول حاجة ب choose the correct answer. Number 1. During collision the energy of the collided object is، يعني أثناء التصادم الطاقة بتاعة الجسم المصطدم هتحصل لها ايه؟ Number A created and changed، يعني هتخلق وتتغير. Number B destroyed and transferred، يعني هتتدمر وبعد كده هو تتنقل. Number C changed and transferred، هتتغير وتتنقل. Number D created and destroyed. تفتكروا احنا قلنا ايه واحنا بنشرح الدرس؟ change and transferred. طيب question number 2. If two objects collide with each other, the energy after collision A the energy before collision، يعني اتنين جسمين خبطوا بعض، الانرجي بعد التصادم هتبقى قد ايه من الانرجي before يعني قبل التصادم؟ تريبل يعني قدها 3 مرات، دبل الضعف، هاف نصها، equal to. طبعا اللي فهم الدرس معايا وخد باله واحنا بنشرح هيعرف ان هي equal to. علشان كده دايما يا ولاد بقول اللي ما حضرش او ما شافش الفيديو بتاع شرح الدرس يا ريت يروح الاول بسرعة ويتفرج عليه ويشوفه ويفهمه وبعد كده يرجع يشوف فيديو ايه حل الاسئلة. تعالوا بقى هنا معايا كده في question number 3. In the Newton cradle when you move a ball away from the others and not let it go, then what that is stored in this ball. يعني في اللعبة بتاعة نيوتن لما انت بتحرك كورة بعيد عن التانية and not let it go، ما بتسيبهاش تمشي، ده ثم ايه that is stored in this ball، ايه اللي بيحصل في الكورة دي. طب تعالوا كده نشوف مع بعض. اول حاجة your potential energy is changed into kinetic energy، البوتنشال energy بتاعتك هتتحول kinetic energy. طيب number B your kinetic energy change into stored potential energy، الكاينيتيك energy بتاعتك هتتحول ل potential energy مخزنة. number C your sound energy is changed into kinetic energy، الساوند energy هتتحول ل kinetic energy. number D your sound energy is changed into stored potential energy، الساوند صوتك يعني أو الطاقة الصوتية بتاعتك تتحول لبوتنشال انرجي. طبعا كل ده غلط. انا لما باجي احرك كورة يبقى انا كده عندي كاينيتيك انرجي، يبقى انا هنا عندي كاينيتيك انرجي، ولو الكورة فضلت معلقها كده وما سبتهاش هي هتاخد الكاينيتيك انرجي دي وتحولها لبوتنشال انرجي متخزنة عندها. طيب question number 4. The kinetic energy travels what through the balls of Newton's cradle. number A in three different directions، بتتحرك في اتجاهين مختلفين. in the same direction of the movement، يعني kinetic energy بتتحرك في نفس الاتجاه بتاع الحركة. in two opposite directions، في اتجاهين مختلفين. in the form of stored chemical energy، بتتحرك في كأنها chemical energy مخزنة. طبعا هنا هتبقى ايه يا ولاد؟ برافو عليكم، هتبقى number B، هتتحرك في نفس الاتجاه بتاع الحركة. طيب question number 5. When two balls are pushed away at the left side of Newton's cradle, this happens as a result of collision of what at the right side. يعني احنا هنا دلوقتي عندي كورتين، الكورتين دول هو عملوا ايه؟ push away at the left، يعني اندفعوا ناحية الليفت. This happens as a result of collision، يعني ده بينتج نتيجة للتصادم ما بين مين and the right side. نقرا كده الإجابات. 1 ball 2 balls 3 balls 4 balls. طبعا هنا هتبقى ايه؟ 2 بول بيخبطوا ببعض طبعا زي ما احنا بنشوفهم في اللعبة.
Question number 6. When you throw a ball of clay strongly at a wall. خلاص. There is what؟ يعني لما أنا أجيب كورة معمولة من الكلي وأخبطها جامد جدا في الحيطة، إيه اللي هيحصل؟ Number A. No damage. مفيش أي حاجة هتحصل للبول. Number B. More damage occurs to the ball. يعني تدمير شامل جدا. Number C. An energy destroyed. الانرجي هتتدمر. Number D. An energy created. في انرجي هتخلق. طبعا هنا هتبقى ايه؟ More damage occurs to the ball. اوكي. نيجي بعد كده number 7. At the same speed, a large mass object has what than that of a small mass object. يعني بنفس السرعة هلاقي كتلة ماس كبيرة للأوبجكت اللي عنده ماس كبيرة عنده energy than the small mass object بكتلة صغيرة أو الماس بتاعته صغيرة. Number A. less potential energy. يعني هيبقى عنده potential energy أقل. more potential energy. أعلى في potential energy. less kinetic energy. kinetic energy بتاعته هتبقى قليلة. more kinetic energy. احنا طبعا قلنا مادام هو الجسم عندي عنده speed يعني بيتحرك. كلمة speed يعني هو بيتحرك move. مادام move يبقى عنده kinetic energy. بس يا ترى less ولا more؟ هو هنا قال لي عنده large mass. مادام عنده large mass يا ولاد يبقى عنده more kinetic energy. عرفتوا بقى طريقة الحل بتبقى ازاي؟ تعالوا نشوف البيج اللي بعدها. طيب تعالوا هنا بقى في column A column B. عندي في column A kinetic energy potential energy light energy. column B عندي أول حاجة it is the energy that reaches ear يعني هنا الودان يعني causes hearing. هنا ما عنديش sound يبقى أول واحدة هسيبها مش هاخدها مع حاجة. it is the energy transferred from one ball to another in Newton's cradle. يعني دي الطاقة اللي بتتنقل من بول للتانية. طب هتبقى نمبر كام؟ دي هتبقى نمبر 1 اللي هي kinetic energy. يبقى هاخد نمبر B مع نمبر 1. طيب الquestion اللي بعده it is the energy that doesn't exist in Newton's cradle during collision. دي الانرجي اللي مش هتكون موجودة في الكريدل collision وهو في أثناء التصادم يعني. طيب دي أنهي واحدة فيهم البوتنشال ولا اللايت؟ طبعا اللايت. يبقى أنا هاخد كده هاخد اللايت مع نمبر سي. طيب نشوف بعد كده it is the energy stored بدل قال لي energy stored in the first ball يبقى مين أول بول كان عندها ايه قبل ما اخبطها؟ كان عندها potential. برافو. يبقى اخد دي مع 2. both right and wrong. Number 1. The moving balls in Newton's cradle will stop after lots of collision. This means that their kinetic energy is stored. يعني عندي هنا كرة بتتحرك في نيوتنز كاردل هتقف بعد تصادمات كتير. ده معناها ان الكاينيتيك انرجي is stored ولا معناها ايه؟ هنا الكاينيتيك انرجي مش يعني stored يعني هتتدمر. لا احنا قلنا مفيش انرجي بتتدمر. يبقى دي wrong. Number 2. Some of the kinetic energy is changed during collision of balls in Newton's cradle as sound and thermal energies. يعني هنا بيقول لي بعض الكاينيتيك انرجي هتتحول لانواع تانية من الانرجي زي الساوند والثيرمال ودي طبعا حاجة ايه صح. question number 3. among the forms of energy that doesn't exist in Newton's cradle during collisions are light and chemical energy. يعني chemical energy و light energy ما كانتش موجودة في اللعبة بتاعت مين؟ النيوتن ودي حاجة
صح برضه. طيب question number 4. A smaller and slower object has more kinetic energy than that of a larger and faster object. يعني هنا بيقول لي ايه، كرة صغيرة وبطيئة عندها كمية طاقة حركية أكبر من ال larger and faster object. أكبر يعني أكتر من الجسم الكبير والجسم السريع. طبعا غلط، المفروض العكس. تمام. طيب correct the underline word. The distance that the moving ball move on the two opposite sides of the Newton's cradle increases gradually as the time passes. يعني ايه، المسافة بتاعة الكورة اللي بتتحرك في ال opposite direction أو ال opposite sides بتزيد. طبعا غلط، هي مش بتزيد، هي هتبقى ايه decreases. يبقى أنا هنا هكتب decreases. تمام. طيب يا ولاد number 2. The moving balls of the Newton's cradle keeps their kinetic energy as the time passes. يعني هنا الكور المتحركة في نيوتن كريدل بتحافظ على الكاينيتيك انرجي بتاعتها. يعني كاينيتيك انرجي مش بتتغير. طبعا الكلام ده غلط، لازم كاينيتيك انرجي يحصل لها ايه، changes. يبقى انا هاجي بدل كلمة keep وهكتب changes. اوكي. طيب number 3. The number of moving balls at one side of Newton's cradle must be more than that move at the other side. يعني عدد الكور اللي بتتحرك عند سايد معين من لعبة نيوتن لازم تبقى أكتر من السايد التاني. لأ، يبقى المفروض واحدة بتتحرك هنا واحدة بتتحرك هنا. يعني هما الاتنين هيكونوا ايه، equal. تمام. طيب the energy that is produced due to the friction between the string and the other parts of the Newton's cradle is the sound energy. الانرجي بتاعت الفريكشن هتبقى ايه؟ الفريكشن ما بيديش ساوند، الفريكشن بيدي ايه يا ولاد؟ thermal. اوكي، تعالوا نشوف بقى الكومبليت. Number 1. Newton's cradle ball stores watt energy when it raises up without leaving it to go. أول ما تبقى leaving up أو rises up يعني هي هتبقى فوق. معنى إن هي فوق هيبقى عندها إيه؟ potential energy. تمام؟ طيب number 2. The watt energy changes into watt energy when the Newton's cradle moves towards the rest of the balls. أنهي energy بتتحول لأنهي energy؟ برافو عليكم، البوتنشال هتتحول لكاينيتيك. يبقى هنا هكتب هنا كده potential وهنا kinetic. اوكي. طيب تعالوا بعد كده نشوف page 77. Number 3. Most of watt energy in the Newton's cradle is transferred from the first ball to the rest of balls. أنهي نوع من أنواع الإنرجي هتبتدي إن هي تتنقل خلاص يا ولاد ما بين البولز وبعضها؟ بدل إن هي هتتنقل يبقى هي اسمها إيه؟ kinetic، لأنهم هيفضلوا يتحركوا كلهم. kinetic. Question number 4. When a marble hits another one, sum of what energy changes into what energy which you can hear it. احنا قلنا ان جزء من الكاينيتيك صح كده هيتحول لساوند. الساوند هو اللي انت بتقدر ايه تسمعه. طيب question number 5. During collision between the Newton's cradle balls, sum of what energy changes into what energy due to the E between the string and the other parts of the cradle. هنقول هنا ايه number 5؟ يلا ساعدوني كده. جزء من الكاينيتيك انرجي هيتحول لايه؟ قلنا يا اما ثيرمال خلاص نتيجة للفريكشن اللي بيحصل. يبقى هنا هيبقى ثيرمال. اول جزء من الكاينيتيك هيتحول لثيرمال. وايه اللي خلاني اقول ثيرمال؟ عشان هو بيقول لي due to ايه between string. ايه اللي هيحصل ما بين السترينج؟ friction.
طيب question number 6. Due to what of the error with Newton's cradle balls some of what energy it changes into other forms of energy. نتيجة لإيه؟ للأوف إير، نتيجة للفريكشن بتاع الإير جزء من الكاينيتيك إنرجي هيتحول لأنواع تانية من الإنرجي. يبقى أنا هكتب هنا فريكشن وهنا كاينيتيك. Question number 7. In the Newton's cradle, when you rise up one ball, it stores what energy? لما أنا أرفعها هتبقى عندها أنهي energy؟ that changes into what energy when you leave the ball to move. لما بتترفع فوق يا ولاد بيبقى عندها potential energy. البوتنشال energy دي بتتحول لإيه؟ لكاينيتيك علشان تقدر تتحرك. Question number 8 عندي هنا بيقول لي إيه؟ The what energy decreases gradually when you leave the moving balls of Newton's cradle long enough until they what؟ يعني هنا بيقول لي إيه؟ أنهي نوع من أنواع الإنرجي بيقل تدريجيا لما أنت بتسيب الكرة تتحرك في لعبة نيوتن long enough until they what؟ until إيه؟ زي stop لغاية ما يتوقفوا. جزء من الكاينيتيك انرجي بتقعد ايه؟ تقل. كمية الكاينيتيك انرجي يعني يبقى هنا في كاينيتيك انرجي هتقعد تقل تدريجيا لغاية ما كل الكور ايه؟ البول يحصل لها stop. طب تعالوا نشوف بقى هنا give reason. You can hear the sound of collisions between your marbles. ليه بتسمع صوت؟ because some of kinetic energy changes into sound energy. جزء من الكاينيتيك بيتحول لساوند. Question number 2. The amount of energy before the collision is equal to the amount of energy after the collision. يعني كمية الطاقة قبل التصادم بتساوي كمية الطاقة بعد التصادم. ده ليه بقى؟ because the energy is conserved during the collision. So it can't be destroyed. يعني الانرجي بتبقى saved يعني بنحافظ عليها أثناء الكوليجن. conserved يعني متحافظ عليها. So it can't be destroyed يعني مش هتهمل أو هتضيع. يعني destroyed يعني مش هتضيع. What happens if the Newton's cradle ball is raised up without leaving it go according to the energy؟ لو أنا خدتها ورفعتها لفوق هنعمل إيه؟ stored potential energy. خلاص ومش هيبقى عندها أي kinetic إيه energy. Question number 2. You leave the ball of Newton's cradle move towards the rest of the ball. إيه اللي هيحصل؟ potential energy change into kinetic energy أول ما أبدأ أسيب البول يا ولاد تتحرك. خلاص؟ طيب Question number 3. A friction occurs between the string and other parts of Newton's cradle during collision. ليه بيحصل؟ لما بيحصل friction إيه اللي هيحصل في ال change of energy؟ هقول kinetic energy change into thermal energy. تعالوا نشوف page 78. بيقول لي هنا إيه يا ولاد بقى؟ Arrange the following sentence to show the steps of collision of Newton's cradle ball in the correct order. يعني عايزة أرتبهم. يعني هنا بيقولي kinetic energy is transferred from the first ball to the rest of the ball. وبعد كده عندي potential energy of the first ball decreases and changes into kinetic energy. Kinetic energy of all balls decreases gradually until they stop. stop دي بتبقى ايه؟ stop دي هتبقى آخر واحدة. Rise up the first ball so it stores the potential energy. طيب تعالوا كده نشوف أول خطوة هتعمل ايه؟ إن أنا همسك أول كورة وارفعها لفوق وهديها الكاينيتيك انرجي بتاعتها. يبقى دي نمبر 1. آخر واحدة دي هتبقى نمبر ايه؟ 1 اهي. تمام؟ نصح كده ونكتبها كويس اهي نمبر 1.
مش عايزة كده كويس. نمبر 1. اوكي، نيجي بقى نمبر 2. نمبر 2 اول حاجة هيبقى عندها potential energy وهتتحول بقى لكاينيتيك، يعني البوتنشال هتقل، يبقى دي نمبر 2. نمبر 3 الكاينيتيك انرجي هيحصل لها ايه؟ هيحصل لها transferred. kinetic energy transferred، يبقى دي نمبر 3، هتتنقل من الكرة الأولانية للكرة التانية. آخر حاجة بقى اللي هي هسيبهم خالص لغاية ما يحصل لها stop. شوف السؤال اللي بعده. Question number 9. Look at the opposite figure then choose the correct answer. ادي أول الفيجر اللي قدامي، الفيجر يعني الرسمة اللي قدامي. When you push the marble, the what energy of your hand transferred to the marble A. Sound, thermal, kinetic, potential. يعني انت لما تزق أول كورة انهي انرجي من ايدك هتتنقل للكورة؟ طبعا الكاينيتيك، لان انت ايدك بتتحرك يبقى كاينيتيك. طيب question number 2. During the collision between your moving marble and other marbles, some of what energy of your marble it changes into what energy? طب نفهم السؤال كده. خلاص، أول ما هبدأ التصادم ما بين إيدي your moving marble and the marble، يعني ما بين الكرة اللي أنا هحركها الأولانية وبقية الماربلز، هيبقى فيه نوع من أنواع إيه؟ برافو، الكاينيتيك انرجي. هتتحول لإيه الكاينيتيك؟ للساوند، علشان هتخبطها فيها. يبقى أنا هاخد أول واحدة دي، قصدي تاني واحدة نمبر بي، إن الكاينيتيك هتتحول للساوند. طيب question number 3. If you push a marble down on a ramp, the speed of the marble decreases by what؟ يعني انت دلوقتي زقيت كورة على رامب، يعني جزء مايل كده من الطريق، السبيد بتاعة الماربل هتقل باي ايه؟ امتى السبيد هتقل بتاعته؟ لما الانجل بتاعته هتقل. يبقى احنا نقول اول واحدة decrease the angle of the marble، لما اقلل الانجل السبيد هتقل. تمام يا ولاد؟ كده وصلنا لغاية آخر exercise number 5. لايك للفيديو، سبسكرايب لو انت مش مشترك، كومنت حلو منك كده، وفي الآخر نشير الفيديو كل أصحابنا وحبايبنا وزمايلنا في المدرسة عشان يستفيدوا هما كمان منه. أي اقتراحات، أي استفسارات، ياريت تبعتولنا في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.